القصة بتبدأ بمذيع برنامج قاعد مع دكاترة وبيتكلموا عن أخطر أنواع الأوبئة. فالمذيع بيسأل: هل البكتيريا هي أخطر أنواع الأوبئة؟ الدكتور بيقول له لأ. المذيع بيقول: يبقى أكيد الفيروسات. الدكتور بيقول برضه لأ. المذيع قال له: جرى يا أخويا في إيه يا عم؟ هو إيه اللي كله لأ لأ؟ أنت ما عندكش غير كلمة لأ في قاموسك ولا إيه؟ فبيقول له: أمال إيه أخطر حاجة يا دكتور؟ ها؟ الدكتور بيقول له: الفطريات. الدكتور بيوضح إن الفيروسات ممكن تمرض، لكن الفطريات بتغير العقول، ودي اخطر حاجه، لانه بيحول الكائن العاقل الطبيعي لكائن بيتصرف زي الزومبي. المهم الراجل الكبارة اللي قاعد جنبهم بيقول ان الكلام ده مش بيحصل مع البني ادمين، لان الفطريات بتحتاج انها تعيش في درجات حراره عاليه. يوم بقى عم فرغالي راجع تاني بكآبته يقول لنا: الكلام ده صحيح، لكن ايه اللي هيحصل لو العالم بقى دافي اكتر؟ المذيع بيقول له: هيحصل ايه يا وش النعجه انت؟ الدكتور بيقول: اكيد هيكون في تطور للفطريات والدنيا هتبقى زي البزراميط كده. المذيع قال له: الله يبشرك بالخير يا اخويا، الله يبشرك بالخير، يلا باخد بعضك من هنا وامشي بفطرياتك دي يا عم. بنرجع للوقت الحاضر، او مش الحاضر قوي، هو في سنه 2003. ساره بتقول لابوها جول: هو فين الدقيق يا بابا؟ فبيقول لها: شكله خلص. بتقول له: ليه كده؟ كنت هعمل لك كيك عشان عيد ميلادك يا عم. ابوها بيقول: مش مهم مش مهم، كده كده مش بحب اكل كيك. البنت بتقول له ان هي عارفه الكيكه دي كنت انا اللي هاكلها. ايه التفاصيل دي يا جدعان؟ المهم كانوا قاعدين على ترابيزه وبيفطروا، فبتساله: تبقى عندك كام سنه؟ بيقول لها: 36. ساره بتقول له: انت خلاص كده شكلك هتلبس بامبرز قريب. فابوها بيقول له: مين قال لك ان انا مش بلبسه اصلا؟ إيه يا جدعان الهاز ده؟ بيجي تومي اخو جول الصغير عشان يروح الشغل، فبيتكلموا ان هم هيتاخروا على الساعه 9 وبتاع. فساره بتقول له: ايه اللي هياخرك كده؟ ده النهارده حتى عيد ميلادك يا عم. قال لها: هنجز نفسي، هنجز واجيب لك كيكه يا ستي، يلا اتبسطي. الراديو وهو شغال بيقولوا ان جاكرتا فيها مشاكل كبيره. فجول بيسال: هي جاكرتا دي فين يا جدعان؟ في الشرق الاوسط؟ تومي بيقول: دي جزء من اسيا تقريبا. تيجي بقى ميس جوجل وتقول لنا ان جاكرتا دي مش دوله اصلا، دي عاصمه اندونيسيا. ابوها بيقول: ما شاء الله ما شاء الله، والله العالم ده نور يا جدعان. جول بيقول لساره: يلا بقى عشان اوصلك المدرسه لان كده اتاخرنا. ساره راحت اوضه ابوها، فتحت الدرج واخدت فلوس والساعه بتاعته. الله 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 الله. المهم هما طالعين من البيت، جارهم بيقول لساره ان مراته بتسال عليها لان بقى لها فتره مش بتزورهم، فتيجي بقى تقعد معاها تونسها. ساره بتقول لنفسها اللي هو يا دي النيله، فبتقول له: ماشي هاجي اقعد معاها بعد المدرسه. وبعد المدرسه ساره بتروح محل بتاع ساعات وبتدي له ساعه عشان يصلحها. ثواني بس، هو ايه اللي جاب هشام ماجد هنا؟ مش هو ده؟ سبحان الله. الراجل بيقول هيصلح الساعه ب 20. ساره بتقول له: بس كده؟ فبيقول لها: خلاص ب 30 علشانك. ساره دي زبونه ولا ايه؟ المهم فهمنا ان هي كانت بتصلح ساعه باباها وبتدفع ثمنها من الفلوس اللي سرقتها. فجاه مرات الراجل دخلت وبتقول ان هم هيقفلوا المحل. الراجل بيقول لها: في ايه؟ لسه بدري. فبتقول له هي قلقانه جدا انها لسه قافله التليفون مع اختها في لبنان، وانك ما عندكش فكره عن اللي بيحصل هناك. وبتقول لساره: انت لازم تروحي البيت حالا. فالراجل كان صلح الساعه واداها ساره وهي خارجه. ساره بتروح لجارتها وتقعد معاها شويه، فبتشوف علبه سي الفيلم، والست الكبيره اللي وراهم كانت قاعده عماله تتحول وبتعمل حركات غريبه، والكلب بيبص لها باستغراب. ساره بتروح للست بتقول لها: ممكن استلف الفيلم؟ قالت لها: طبعا مفيش مشكله. ساره اخدت الفيلم وقالت لها: سلام عليكم، وبتمشي تروح لبيتها. جول بيجي البيت وبيقعد مع ساره، فساره بتدي له علبه هديه. جول بيفتح العلبه لقى جواها الساعه بتاعته، فبتقول له: انا صلحتها علشانك. فبيحط الساعه على ودنه بيقول لها: دي ما اتصلحتش. بتقول له: ايه ده ازاي؟ وريني كده. جول بيقول لها: انا كنت بهقهق معاكي تن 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 تن. ايه الهزار ده يا عم؟ ما تهزرش تاني يا عم، الله يبارك لك. جول بيقول لساره: انت جبتي فلوس تصليحها منين؟ ساره بتهقق هي كمان وبتقول له: كنت بيبيع مخدرات. جول يسكت لا طبعا، يقوم يعلي عليه ويقول ان شغلانتها احسن من شغلانته. ايه يا جدعان العيله المتخلفه ديت يا جدعان؟ فساره بتقول له: دول $20 سرقتهم منك. جول بيبص لها باستغراب اللي هو: جرى ايه يا بنت الكلب؟ انا ما ربيتكيش على كده. ساره بتقول له: انا كنت اقدر اسرق 60 لكن رجعت الباقي عشان انا حراميه نزيهه. جول عداها اللي هو: ماشي ماشي، عيد ميلادي بقى وبتاع، ماشي. وبيقول لها شكرا. وعشان ساره تصالحه بتقول له: جبت لك هديه تاني كمان، جبت لك بابا يا كاكا. المهم ساره ما شاء الله عماله توزع في هدايا وما دفعتش يعني حتى جنيه واحد حتى. وهما بيتفرجوا على الفيلم ساره نامت، وجات تليفون لجول من تومي اخوه انه كان بيتعارك والبوليس وداه السجن، وان اللي حصل ده مش ذنبه، ده واحد اتجن كده وراح هجم على ست وتومي قام يدافع عنها. فبيقول له: عايزك تيجي تطلع لي بكفاله. جول طبعا مش عاجبه اللي بيحصل، فراح شال ودى ساره على السرير وراح لاخوه. ساره وهي نايمه تقوم على صوت طيارات هليكوبتر وعربيات كتير بتعدي، فبتنزل تشوف في ايه. لقت الكلب بتاع جارتها عمال ينده لها وبيخبط على الباب، فبتمسكه توديه لجارتهم، لكن الكلب مش راضي يروح وبيجري منها. ساره بتروح لجارتها
لقت الست الكبيرة اتحولت لزومبي وبتاكل جارتها، والبنت خايفة جدا فطلعت تجري. واول ما طلعت من البيت لقيت جول ابوها وتومي راجعين بالعربيه بسرعه، يقول لها اركبي يلا العربيه حالا. الست العجوزه طلعت لهم وما شاء الله ربنا اداها الصحه وبتجري عليهم، وجول مش عارف يعمل ايه. واول ما قربت منه راح ضربها بالحديده اللي في ايده. ساره مش مصدقه اللي بيحصل وبتقول له انت قتلتها. جول بيقول لها انا اسف بس مش هي لوحدها اللي بقت كده. بيركبوا العربيه وبيلاقوا زومبي قدامهم بيدوسوه ويهربوا. جول بيقول لاخوه امشي من الطريق دوت عشان اسرع. فساره قلقانه مش فاهمه وفي ايه. تومي بيقول ان ده فيروس او نوع من الفطريات ومش عارفين مصدره. ساره خايفه جدا وبتسال هو احنا اتعدينا؟ جول بيطمنها وبيقول لا طبعا، وان المرض ده مصدره المدينه واحنا بعيد عنها. وهما ماشيين شافوا عربيه راكنه ومحتاجين مساعده. تومي كان هيركن يساعدهم عشان معاهم طفل، لكن جول قال له كمل مشي كمل مشي يا عم احنا كمان معانا اطفال. وهما ماشيين لقوا الشارع اللي عايزين يروحوه زحمه جدا وان الناس كلها فكروا بنفس الطريقه. جول بيقول اطلع من الجنب ونروح الشارع الغربي. راحوا هناك لقوا قدامهم عربيات جيش كتيره جدا وهيمنعوهم من الحركه، فبيروحوا من طريق تاني وبيقرروا يروحوا اي مكان بعيد ان شاء الله حتى يروحوا المكسيك. المهم يبعدوا عن الجنان اللي بيحصل دوت. وهما ماشيين شايفين الطيارات بتطير على مستوى منخفض جدا، فمشوا من الشارع في ناس كتير وفجاه لقوا الناس كلها بتجري ناحيتهم. فجول بيقول له ارجع بسرعه. وهما بيرجعوا هوب لقوا طياره بتقع ناحيتهم. الطياره وقعت وانفجرت والعجل الكبير بتاعها راح طار وخبط في عربيتهم والعربيه اتقلبت. بعد ما فاقوا من الكعبله اللي حصلت جول لقى ساره رجليها اتعورت ومش قادره تمشي، وفجأة عربية بتتحرك بسرعة خبطت جنبهم. اللي هو فاهم صباح الفل ده اللي بيحصل ده يا جدعان. العربية فصلت بين جول وتومي اخوه. تومي بيقول لجول روحوا عند النهر وانا هلف واجيلكوا يلا روحوا بسرعة. جول شال سارة واتحركوا، لكن لقى قدامه كذا زومبي بياكلوا الناس وهو واقف مذهول من المنظر ومش عارف يروح فين والمفروض ده الطريق اللي هيعدي منه. فجأة واحد من الزومبي شافه قام جرى وراهم. جول شال سارة وبيجري بيها والزومبي كان خلاص هيمسكهم، لكن في صوت طلقة ضربت على الزومبي ومات. جول بيقول لسارة ما تخافيش، فبيلف يشوف مين ضرب الزومبي لقى نور كشاف قوي طالع من سلاح متوجه عليه. الجندي بيقول له ما تتحركش من مكانك. جول بيقول له انهم مش متصابين بمرض. الجندي بيكلم القائد بتاعه بيقول له لقى 2 مدنيين عند النهر وان في بنت متصابه في رجليها. الجندي بعد ما خلص كلامه مع القائد يقوم مصوب السلاح ناحيتهم. جول بيزعق ان هم مش متصابين، لكن الجندي منفذ الامر وبيضربهم بسلاح. جول لف بسرعه يفادي ساره بنفسه فوقع من المنحدر. الجندي بيقرب من جول وبيوجه سلاح عليه بيقول له انا اسف. جول بيقول له ارجوك ما تقتلنيش. هوب فجاه تيجي طلقه من سلاح في راس الجندي ويقع ميت. وده تومي اخوه كان وصل وانقذه. جول بيشوف نفسه متعور في ايه بالظبط، لا تعويره بسيطه كده في جنبه. بيروح يشوف ساره لقى ان الرصاص كله جه فيها هي وانها بتموت منه ومش عارف يعمل ايه. بيقول لها هتكوني كويسه انت هتكوني كويسه يا ساره. بيحاول يشيلها لكن هي بتتألم. جول بينده تومي الحقني يا عم اعمل اي حاجه. فتومي بيبص له بحزن وعارف انه مش هيقدر ينقذها. جول بيشيل ساره لكن لا ماتت.